السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم جميعا في قناة عالم الأعشاب. إذا كنت من المتتبعين الجدد في القناة، اشترك الآن ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر الموجود أسفل الفيديو وتفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم القناة بلايك. السلام عليكم متتبعي قناة عالم الأعشاب. عشبة اليوم الذرو. تمتلك عشبة الذرو أسماء كثيرة كالبطن والمستكة والمستكة. يصل طول الشجرة الواحدة من 2 إلى 6 أمتار تقريبا، وتحمل ثمار صغيرة ذات لون أحمر، ويعتبر حوض البحر الأبيض المتوسط موطنها الأصلي، وهي دائمة الخضار. توجد مادة تستخرج من جذور عشبة الذرو. تختلف جودة هذه المادة وفقا لمكان زراعتها ونوع الجذع، وهذه المادة رانتيجية. بعضها يبقى متعلقا على الجذوع الشجرة بهيئة أكياس صغيرة كروية الشكل أو على شكل خطوط، ويكون لونها مائلا للصفرة، وبعضها الآخر يسقط على الجذوع إلى أسفلها. وتستخرج هذه المادة على 3 فترات متفاوتة في الزمن منها، وتكون في المرة الأولى ذات لون أبيض، وتتميز بأفضل الأنواع المستخرجة. وعملية الاستخراج الثانية يكون لون المادة أصفرا، وعملية الاستخراج الثالثة تمتلك المادة فيها اللون الرمادي. فوائد عشبة الذرو: الحد من الإصابة بالسرطان. تمتلك هذه العشبة قدرة على تثبيط الآثار والأعراض لسرطان القولون في الجسم، وهذا ما أكده باحثون يونانيون عندما قاموا بأخذ عينة من هذه العشبة ووضعوها في خلايا سرطان القولون في تركيزات مختلفة في القوة من هذه العينة، ثم قاموا بفحص الخلايا السرطانية بواسطة مجهر إلكتروني، فكانت النتائج تشير أنه كلما زاد تركيز العشبة زادت قدرتها على محاربة الخلايا السرطانية وقتلها، وهذا يعني أيضا كلما زاد تعرض هذه الخلايا للعشبة كلما زادت قدرتها على تثبيطها. علاج أمراض الفم والأسنان. تساهم في التخلص من البكتيريا التي قد تنتقل إلى منطقة الفم من خلال الطعام، والبكتيريا تلعب دورا مهما في التسبب بأمراض مختلفة في هذه المنطقة، وتساهم في تقليل حموضة الفم. وتعتبر الحموضة من البيئات التي تتواجد فيها هذه الجسيمات، وتوجد أبحاث تقول أن هذه العشبة تقلل من تقارب أو ما يقارب 42% من البكتيريا الموجودة في الفم، وهذه النسبة جيدة مقارنة مع الوسائل الأخرى المستخدمة في هذا الشأن. وتمتاز بعض أنواع العلكة التي تحتوي بين مكوناتها هذه العشبة في حماية الفم واللثة والأسنان من أي أعراض. مفيدة للمعدة. تلعب دورا مهما في زيادة قدرة الخلايا الطبيعية الموجودة في منطقة بطانة الرحم على النمو السليم وإزالة جسيمات البكتيريا الحلزونية من المعدة، وتسبب هذه الجسيمات لأمراض كثيرة في المعدة. وهناك العديد من الفوائد الأخرى نذكر منها: الحد من الإصابة بنزلات البرد الشديدة. مسهلة وملينة للهضم. تستخدم في علاج أمراض الروماتيزم وذلك بعد طبخه، ويمكن أن توجد على شكل بخار. تعمل على طرد البلغم. الوقاية من الإصابة بأمراض الكبد والطحال. علاج أمراض الصدر. تقوي العينين وتحميهما من الأمراض. تعد علاجا للعديد من الأمراض الجلدية المختلفة كالحساسية والإكزيما. زيت الذرو. هل سمعت من قبل بالذرو؟
ما هو هذا الزيت وما هي الفوائد المرتبطة به؟ إليك كافة المعلومات في هذا الفيديو. فوائد زيت الذرو الصحية والجمالية. زيت الذرو مستخلص من نبات يدعى الذرو، إلا أنه العديد من الأسماء الأخرى المشهورة أيضا، مثل البطن الشرقي والمستكة، وهو نبات ينمو في منطقة حوض الشرق الأبيض المتوسط. هذه النبتة برية تنمو في المناطق الجافة والجبلية وبارتفاع يصل إلى 6 متر. في بعض الأحيان يتم استخلاص زيت الذرو من هذه النبتة، والذي استخدم منذ القدم في العلاجات المنزلية البديلة. فوائد زيت الذرو الصحية. لزيت الذرو العديد من الفوائد الصحية والتي تميزه بسبب قيمته الغذائية العالية، وتتمثل أهم هذه الفوائد في علاج فعال لمرضى السرطان. يحتوي زيت الذرو على مركبات قوية تعمل على قتل الخلايا السرطانية في الجسم ومنع انتشارها إلى مناطق أخرى. المساهمة في علاج مشاكل البشرة. نظرا للخصائص التي يتمتع بها زيت الذرو، فهي يعد فعالا في علاج الكثير من المشاكل التي تصيب الجلد والبشرة، حيث يستخدم زيت الذرو في علاج الجروح والحروق والإكزيما وحتى حروق الشمس. يعزز صحة اللثة والفم. يساعد استخدام زيت الذرو في تعزيز صحة اللثة والفم بشكل عام، وهذا يعني خفض خطر الإصابة بالتهابات اللثة قدر المستطاع. التخلص من السعال المزمن. فتناول ملعقة واحدة من زيت الذرو قبل النوم يعمل على إرخاء الشعب الهوائية المتهيجة، وبالتالي تخلصك من السعال المزعج في الفترة الليلية على الأقل. يهدئ المعدة بإضافة بضع قطرات من زيت الذرو إلى كوب الشاي. يساعد في تحسين عملية الهضم والتخلص من عسر الهضم. يقلل من آلام الدورة الشهرية، فهو يساعد في إرخاء العضلات كما ذكرنا، وبالتالي تقليل أعراض الدورة الشهرية المؤلمة. فوائد زيت الذرو الجمالية. لا يقتصر فوائد زيت الذرو على الصحة فقط، بل هناك عدد من الفوائد الجمالية المرتبطة والتي تشمل ما يلي: التخلص من حروق الشمس. إذا كنت تعاني من حروق الشمس التي تؤثر على بشرتك، فإن استخدام زيت الذرو يساعدك في التخلص منها بتدليك بشرتك بهذا الزيت بحركات دائرية مرطب للبشرة وبالأخص الجافة منها، وبالتالي استخدامه سيساعدك في الحصول على بشرة نضرة وجميلة. التقليل من ظهور الندب وآثار الحبوب. استخدام زيت الذرو يساهم بشكل جيد في إخواء الندب على البشرة والآثار الناتجة عن الحبوب، وذلك بعد استخدامه لفترة طويلة. تبييض الأسنان. إضافة بعض قطرات من زيت الذرو إلى معجون الأسنان الخاص بك من شأنه يساعد في تبييض أسنانك وحمايتها من الإصابة بالتسوس. علاج الشفاه المتشققة، وذلك بسبب خصائصه المرطبة والتي تسرع من عملية الشفاء. جيد للشعر، إذ يساهم استخدامه في ترطيب الشعر الجاف والتخلص من الضرر الذي لحق به. بإمكانك دمج عديد من الزيوت الطبيعية معا للحصول على ماسك مناسب لشعرك واستخدامه قبل الاستحمام. أضرار زيت الذرو. يذكر أن زيت الذرو لا يوجد له آثار جانبية أو أضرار، ولكن يجب الاعتدال في استخدامه منعا لحدوث أعراض جانبية غير متوقعة لكثرة الاستخدام. في النهاية نسأل الله لنا ولكم العافية. من دواعي سرورنا بتواصلكم معنا وأن نسعد بتوجيهاتكم لنا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا كنت من المتتبعين الجدد في القناة، اشترك الآن ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر الموجود أسفل الفيديو وتفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم القناة بلايك.